بزاف الناس تيتواجدوا في الحبس على الباطل. شحال من واحد تحكم بالمؤبد على الباطل، شحال من واحد تحكم بالاعدام على الباطل قديما، شحال من واحد الان في هذا الوقت الاخر بسبب عام وبعامين باطل باطل. الباطل كيفاش تيلصق في مولاه، كيفاش تيحصل لواحد في الباطل. انا كنت نبحث في هذا الموضوع وتنستشر فيه، ولقيت بعض الحوايج لقيتهم هنايا. اولا كاين شي واحد تيطيح في شي قضية او تيطيح في شي جريمة وتيمشي باطل، تيمشي للحبس على الباطل. سواء اما تيتصيد في الباطل باش بشي حجاج تيكونوا ضده، بعض الحجاج ضده محجوزات ولا كذا ولا كذا، بحال هذيك البنت الصغيرة، ديك الخدامة اللي كنا قلنا اللي هضرنا عليها في الباطل جوج تنظم، او في الباطل واحد، في الباطل جوج كنت هضرت عليها. هذيك البنت شنو اللي جعلها في الاخر تتهم لا من طرفنا حنا كبوليس في ذاك الوقت كنا مكلفين ب l'enquête، ولا من طرف الحمد لله اللي خلينا ليها في المحضر ديالها، خلينا لها الانكار، ما درناش اعتراف، ولكن من طرف العائلة الاخرى استطاعوا يلصقوا لها التهمة بالحجاج، اي الصندوقه اللي كان فيها الذهب تحت الفراش. وراكم تراجعوا ولا بغيتوا تشوفوا الباطل جوج، شوفوا الحلقة ديال الباطل جوج. الصندوقه لقاوها تحت الفراش ديالها، التكشيطه اللي عطاتها السيدة وقالت بانه لا سرقتها لها، هذه التكشيطه ديالي حتى هي مسروقه. الخرقات ديال الصابون اللي كانوا معلقين وقالت ها، قالت لها الاخرى ها الخرقات هما. هاد الحجاج كانوا ضد البنت. اش تدير هاد الصندوق هنا عندك؟ اش تدير هاد التكشيطه عندك؟ اش تيديروا هاد الخرقات عندك؟ وشحال من واحد لقاو عنده حوايج عندهم علاقة بجريمة، ودوك الحوايج هما اللي صيدوه في ديك الجريمة، هو ما دارش جريمة ولكن تلقاو عنده دوك الحوايج عندهم علاقة بالجريمة. شحال من واحد ما عرفش يدافع على راسو وتمشي للحبس. هذه من جهة. الاعتراف المزيف، الاعتراف المزيف، شحال من واحد تيكون جا في واحد القضية، تشد في واحد القضية، جابوها البوليس عندهم شي جريمة قتل او سرقه او كذا او كذا، بكثرة الخوف ديالو من البوليس، كثرة الخوف ديالو من الناس la PJ، كثرة الخوف ديالو من الناس تيبحثوا معاه، تيتخلع، تيكون مسكين خواف، تيخاف تيعترف. كنت درت واحد القضية وغنعاودها في الاخر ديال هذه الحلقة هذه، ديال واحد بالخوف ديالو صيد راسو جريمة قتل، هو خايف خواف، كبحال شي دري صغير مثلا، واحد الحلوة كانت محطوطة في واحد الجهة في الدار، خداها شي حد كبير مثلا، شي حد، وتيجي ام ولا الاب تتقول شكون اللي هز الحلوة من هنايا، تيتهم تدور التهمة، تقول اش هزيتي الحلوة؟ هذا قول اماما اماما اماما، تقول قول اش هزيتيها، تقول اماما هزيتها، اماما هزيتها. هو بالخوف ديالو تيعترف بشي حاجة ما دارهاش، وهادشي تيوقع حتى الانسان كبير. شحال من واحد كنا تنشوفوه تيجيبوه الشرطة القضائية من اجل البحث في شي قضية، ومسكين لما تيكشف البوز دايرين به وكثرت الاسئلة وداك الشيء تيبقى يقول غير ايه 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 ايه، غير تيعترف تيخصو تيقول غير نفلت من هذا الصداع وما ناكلها شيء وكذا وكذا وكذا، وتيعترف شي حاجة ما دارهاش خوفا. هي اللي غنديرو في هذه الحلقة هذه، غتشوفوا واحد الخوف اش دار ليه. كاين بعض المرات شي قضية واحد تيمشي باطل، شي شهود كذابين تيشهدوا في شي وحدين كذوب ازور. كانوا الناس بعض المرات شي واحد تيمشي يجيب شي شاهد تيعطيه فلوس وتيجيبو شهد في واحد القضية زورا، وداك خاينه بالشهادة ديالو تيقد يصيد شي واحد يديه للحبس. شهدوا فيه واحد جوج ثلاثة تيشهدوا ما غير مزورين غير كذا غير كاذبين، قدو صيفطوا للحبس. هذه كاينه وغنقول لكم مثال عليها، انا عشت هذا الشيء هذا عشتو. هنا نقول لكم واحد القضية، واحد السيد يا ربي لما مشيت انا واحد المدينة من المدن المجاورة مدينة قرنطه نخدم، انت باش تكون بعض المرات الاسماء ديال المدينه، لان هما تيبقاو شي وحدين تيبقاو هضرتي غير على مدينتنا، قلتي مدينتنا، قلتو فيها المجرمين، قلتو. تنجنب انا كاع عليها، ما تنقراش les commentaires بزاف، تنخلي كاين مسؤول البنت اللي عندنا هنا تيقرا les commentaires، تتقول لي ما هي من ال commentaires خصني نجاوب عليهم اللي مفيدة بزاف ونجاوب عليها. مشيت لواحد المدينة خدام، وجيت ديك الساعة من الشرطة القضائية لديك المدينه، ولما جيت عطوني رئيس الدائرة الاولى، جيت بضابط ممتاز، عطوني رئيس ديال الدائرة وخدام في الدائره. وانا فايت خدمت في الدائرة في قنيطره، ماشي خدمت كرئيس قنيطره، لا، خدمت كمفتش شرطه، مفتش ممتاز، ضابط، ولكن ما خدمتش كرئيس الدائره، لا، خدمت نائب رئيس الدائرة الاولى في قنيطره، حتى هي الاولى في قنيطره، مع السي، مع العميد، واحد العميد الشرطة بلا ما نذكروه، كان صديق ديالي وحبيبي، باقي عندي علاقة به، باقي بالحياة الحمد لله، خدمت معاه نائب. ولكن في المدينة هذه تنهضر لكم كنت رئيس الدائره. ولاحظت لما جيت تما، لاحظت بان البحث ديال البوليس في عين المكان اللي كانوا في ديك الدائرة تعتمد على الشهود. في شي قضية ديال البحث، واش عندك شي شاهد؟ اي عندي، سير جيبو. واش عندك شي شاهد؟ سير جيبو. ولاحظت بعض الشهود، وانا كنت غير تنتفرج عن بعد، تنشوف دوك القضايا، تنفرقوا من الاخوان تيخدموا، وانا تنلاحظ بان بعض الشهود شفتهم شحال، جوج مرات، ثلاثة تما وكذا في ال commissariat تيدخلوا يشهدوا. وسولت الاخوان تما، قلت لهم كيفاش هادو تيجيو هنا وكذا، تشوف شي شهود تيجيو، اي قضية تيجي شي شاهد شفتو جوج مرات، ثلاثه. قال لي واحد البوليسي راه كاينه واحد القهوة هنا تيجلسوا فيها شي وحدين تيشهدوا عند البوليس وتيشهدوا عند الجدارميه وتيشهدوا حتى في المحكمة بالمقابل بالفلوس. قلت له كيفاش هاد القضية؟ قال لا، تيجيبوهم من القهوه، واحد القهوة اللي تيتجمعوا فيها هنا، لا بغيتي شي واحد شاهد وغاسير عنده وجيبو يشهد، تيدوروا معاه 20 فرانك، 30 فرانك تعطيهم، تيجيو يشهدوا. وقلت له كيفاش البوليس هنا تتقبلوا صاحبي هادو يجيو شهود، انتم عارفينهم مزورين؟ وقال لي اش غنقول لك، حنا ماشي شغلنا، حنا جبتي الشاهد تنجيبوا الشاهد، ماشي شغلنا يكون مزور ولا ماشي مزور ولا هذا ولا هذا، جاب شاهد تنصنتوا الشاهد، وهذا هو القانون. جمعت الاخوان وحدنا جلست معاهم، قلت لهم ودي عندكم واحد المشكل هنا، الله يعطيكم الصحه. وما كانوش بزاف، كانوا شي ثمانية ديال الاخوان، فيهم حتى مشاهدات سكنوا داك الشيء. قلت لهم اخو لقيت واحد الخدمة هنا عمري ما اشتركت، ستة المدن اللي درت كاين هاد الحالة خاصة عمري ما شفتها قبل. كيفاش تكون شي ملف تتبحثوا فيه وتطلبوا المعني بالامر مشتكي باش يجيب شاهد، وتمشي يجيب لكم شاهد من القهوه، وانتم تتعرفوا هذاك الشاهد مزور وتتصنتوا ليه؟ وقال لي الشاف حنا ماشي شغلنا، حنا دي عادة مشات هنايا جاب الشاهد نتصنتوا ليه، ماشي واحد غيجيب الشاهد نقول ليه علاش جبتي هذا الشاهد، هذا مزور هذا لا. قلت ليه لا لا، خصكم تبحثوا وتشوفوا واش الشاهد صالح ولا ماشي صالح. وهنا تنوجه النداء ديالي للاخوان ديالي رجال الامن والدرك والناس القضاء باش يردوا بالهم من هذه القضية ديال الشاهد المزور، هاد الشهود اللي مزورين. خص البوليسي ما يكونش غبي، لا في الشرطة القضائية ولا في الامن العمومي ولا كذا ولا كذا. جاب لك واحد الشاهد، بدا تبحث مع داك الشاهد، بحث معاه مزيان، عمق معاه البحث. ماشي غيجي هاد الشاهد غادي يجي يدخل، السلام عليكم، السلام بخير خويا، انت شفتي هاد السيد؟ اشتو اخويا ضربو، انا شفتو كنت واقف ولا شفتو ضربو، وتكتب لي نعم انني كنت في عين المكان ولاحظت هذا الشخص قام بمعانفه الشخص كذا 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 كذا، ومشي في حالته. لا، بحث معاه فيك انت وفيك تي غادي، انت كنتي غادي، وهذا اش كان لابس، وشتيو تيهضروا اش تيقولوا، بحث معاه، بحث معاه. من الخرجات ديالي غنعاود لكم واحد النكته، ماشي نكته، قضية في الشهود، قضية من هذه القضية في الشهود. واحد النهار واحد السيدة تتهم واحد السيدة اخرى، تتقول عندهم شي عداوة بعضياتهم العيالات قديما، دابا راه بداو الناس تيفيقوا تيوعاو، ديك المخاصمه ما بين الجيران وكذا وكذا. وحده تتقول انا كنت جالسة في داري، سمعت الدقان في داري، كان عندي جوج ضياف، فلانه وراجلها، على شي وحده فلانه وراجلها، سمعت الدقان نط تلقى فلانه هي وبناتها بجوج، غانا خرجت عندهم شدوني من شعري. لانه شي مناقشة وقعت في الحمام ديال، حاشاكم، الحمام ديال العيالات، المناقشة وقعت والسب والقذف، وجاو كملوها، جاو هجموا عليها. تتقول من جيت من الحمام جاو عندي الضياف بجوج، المراة وراجلها، دقوا خرجوا نتفوني من شعري. وتتقول راه عندي الشاهده اللي فكتني، الراجل اللي كان عندي ومراته هما اللي خرجوا فكوني. الاخرين تينكروا تماما، تيقولوا حنا ما هجمناش عليها، حنا ما هجمنا عليها، ما ضربنا، ما هجمنا عليها، حنا تناقشنا مع الوالدة في الحمام، درنا وهذا وهذا وهذا، تخاصمنا في الحمام، فرقنا، ما جيناش عند دارها. دوك اللي جاو عندي نتفوني، جايبه شهادة طبية، ها انت سيدي، ها انت شدتني هكا ودرت لي هكا، جيبي الشهود. جابت الشهود، ذاك الراجل ومراته. واحد من الاخوان اللي كان معايا وكنت ديك الساعة هضرت على هاد قضية الشهود، جا عندي حضر عليا وقال لي هادو راه من ذاك النوع اللي قلتي. قلت لي شكون؟ قال لي دوك اللي تيشهدوا، هاد خينا اللي تيتسنى في الباب بغى يدخل هو ومراته، حتى هو دوك تيشهدوا هنا في l'APJ ويشهدوا في كذا ويشهدوا في الدائرة ويشهدوا في هذا في عند الدرك، معروفين هادو. قلت لي واخا. دخلت داك السيد، داك الراجل ومراته، هي مشات جابت الشهود، جابت راجل ومراته اللي قالت لي، دخلتهم. الراجل خرجته برا، خليت المراة بوحدها معايا l'assistant ديالي، المساعد ديالي، مفتش الشرطة ممتاز. قلت لذاك الراجل، وهنا تنهضر وتنقول كلامي انا على قضية خدمتها انا، راه ماشي تحسبوها من البطولات او انني تنبغي نبين انا كنت، لا لا لا، كل مرة تنقولها، لا لا لا، كنت شرطي عادي بحال جميع الشرطيين، كنت حارس امن ودزت brigadier ونجحت في inspecteur ودزت officier ودزت officier principal، ضابط وضابط ممتاز، وكنت عادي. كاين الناس اللي احسن مني في l'APJ، وكاين الناس اللي احسن مني في الدائرة، وكاين الناس احسن مني في تدبير شؤون الدائرة والشؤون l'APJ. ما كنتش شي واحد تنهضر بالبطولات وكندير وقمت بكذا وكذا وكذا. راكم فهمتوني اش بغيت نقول. انا لا ادعي بانني كنت احسن من الاخرين، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. جلست هذاك السيد، جلست المراة هي الاولى، عفوا، جلست المراة وقلت لها ما بغيتش نقول لها انت ديما تتشهدي وتجي تشهدي وكذا وكذا. قلت لها شوفي لاله، هاد المراة جابتكم شهود انت والراجل. قالت لي يا سيدي. قلت لها كنتو عندها في الدار؟ قالت لي عندها في الدار. شكون تديروا عندها في الدار؟ ايوا حنا احباب وخوت وعرضت علينا العشاء. اخ سمعتو الغوات لما كنتو جالسين معاها، فين كنتو جالسين؟ فين كنتو جالسين؟ وهذا راه والله العظيم درس مهم للاخوان في الشرطة والدرك، راه درس مهم لانه نفعني انا في البحوث ديالي وفي العمل ديالي في الدائرة الشرطة القضائية. الشاهد، تنقول لكم الشاهد، ما طلقتش من الشاهد، الشاهد ما ندوش غير كلامه، ناخذ كلامه توك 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 نكتبو ونقول له لا بقات معاه هو، بقات معاه كيفاش شدتي، فين كنتي، كيفاش جلستي، حتى تثبت عليه بانه الشاهد كان او ما كانش، ولا ما كانش التدابير راه معروفة. قلت لها فين دخلتوا عند دوك العيال، ديك المراة دخلتوا عندها تجيو من العائلة؟ يا سي تنجيوها. فين ساكنة هي؟ قالت لي في الحي ديال المسيرة حدانا. مزيان، كنتي ضيفه انت ومرات، انت وراجلك؟ قالت لي اياه كنت انا وراجلي ضيف عندها. من دخلتوا فين جلستوا؟ جلسنا عندها في الصاله، عندها الصاله، الصاله فيها التلفزيون. ايه فيها التلفزيون. شنو كان في التلفزيون؟ والله ما رديت البال، ما رديتش البال. كنتو تعشيتو ياك لاله؟ هي تعشينا سيدي، حيت الليل تتقول خرج عليها في الليل. تعشيتو؟ شنو تعشيتو؟ واللي كتب الله. لا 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 لا، ماشي اللي كتب الله، اللي كتب الله حاشا من عند الله. واش الله كتب هي طيب لكم وجاب لكم؟ استغفر الله العظيم، يعوذ بالله. لا، شنو طيبت لكم؟ الماكلة. شنو الماكلة؟ شنو كليتو؟ ما كسكسو؟ لا سيدي. شنو؟ المرقه. المرقه عاقلة مزيان، كليتو المرقه هي لا؟ باش المرقه؟ باش بالبطاطا ولا بالجلبانه ولا تفكري؟ بطاطا سيدي، بطاطا. شنو اخر؟ وخيزو، دجاج ولا لحم؟ غتفكر مزيان. قالت لي اللحم. لا مزيان. كنتو كملتو العشاء ولا باقين؟ قلت لها حيت اخرى قالت لي شنو كليتو؟ قال عندنا الاخرى، واخا ما قالتش لي الاخرى، قالت لنا شنو كليتو. ها المراة اللي جابتكم، الضحية المشتكيه، قالت لنا شنو كليتو، قالت لنا كلشي. انت خصك تقول لنا كلشي. راه ما بغيتش ندخل معاك في البحث وقلت الطلامط كي دايرين ديال الصاله، اش من نوع ديال الطلامط، ولا ندخل معاك في هذا الشيء. تنسلمك على الماكله، هذاك الطلامط قضية تقول ما ردش البال، بحال التلفزيون اشنو كان فيه الله اعلم. تنقول لك الماكلة شنو كليتو، قلتي خيزو بطاطا بالدجاج، ياك لالا؟ هي سيدي. كنتو ساليتو العشاء فاش هذا ولا كنتو باقيين تتعشاو فاش دقوا دوك الناس؟ لا سالينا. لا سيدي. هزات داك التفصيل داتو. يا سيدي شنو شربتو؟ شربنا اتاي. ما جابش لكم المناضه؟ لا لا، ما جابش لنا المناضه. شربتو اتاي، شربتو اتاي وانتم تسمعوا الدقان. ايا سمعتوا الدقان، شكون اللي خرج الاول؟ قالت لك خرجت انا وراجلي. لا، شكون الاول؟ واش كنتي قدام ولا كان قدام فاش خرجتوا؟ خرجتوا تجري وسمعتوا واحد تقول روح عباد الله، شكون اللي خرج الاول؟ خرج راجلي هو الاول. شنو لقيتو؟ لقينا مراة وثلاثة البنات، بناتها. عرفتيهم بنات هذيك الساعه؟ ايه بناتها. لا عرفتيهم بناتها لان هما دابزوا في الحمام وما ساكنينش حداكم وبعيد منكم ما تعرفيهمش، عرفتيهم بناتها. ايوا راه باين بناتها. واش كان جاو بجانبهم ولا كانوا جايين الحوايج ديال الدار ولا كذا؟ جايين باش جايين بجانبهم، جانبهم ثلاثة هما، ياك؟ ثلاثه. تعقلي شي لبسه ديال شي وحده فيهم؟ كانت جلابه حمراء، خضراء، بيضاء، كذا، وكانت ديك امهم لابسه جلابه كي دايره؟ ونقول لك خضراء، نقول لك يا ربي نقول لك زرقاء، والله ما عقلت. واخا مزيان، خرجي تسني ليه. اجي الراجل، جا الراجل دخل. السلام عليكم، شتيك لاباس بخير؟ كي داير؟ شوية لاباس؟ تفضل. قول لي يا سيدي، ديك النهار كنتو عند ديك المراة اللي جابتكم هاد المشتكيه؟ يا سيدي. جيتو ديروا عندها وجينا نشوفوها، كانت عيانه شويه، جينا نشوفوها كانت مريضه، كانت مريضه سيدي. هو زاد كلمة ما قالتهاش مراته. واش كنتو تعشيتو؟ سالتو ولا باقي ما تعشيتوش؟ لا باقي ما تعشيناش اسيدي. وكنتو ناويين تعشاو عندها؟ يا سيدي. لما جاو هذوك وناد الصداع كنتو تعشيتو؟ الله اعلم. لا ولا باقيين؟ شنو؟ لا باقيين اسيدي، كنا يلاه جلسنا حنا، دخلنا جلسنا. شوف المراة تتقول تعشينا وفضلنا، الراجل تيقول باقي ما تعشيناش. ربما الراجل تعشى حتى الاخر هو متلف. قلت ليه ويمكن حرموا عليكم العشاء هادو كاع؟ قال لك والله الا حرموا علينا، حيت قالت لي المراة كاع ما تعشيتوا من الصداع. قال لا ما تعشيناش السيد، لا الصداع صافي ما تعشيناش، مشينا فحالنا. درت مواجهة ما بين الراجل ومراته. عاد دخلت المراة قلت لها قولي يا شريفه، هذا الراجل ديالك تيقول ما تعشيناش، انت تتقول تعشينا، وهي الدار ويلي ماشي حطت لنا العشاء. الراجل تلف قال لا ما تعشيناش، قال كنا باقي ما تعشيناش. ها ولا تعشينا، تعشينا ولا ما تعشينا؟ قالت لي ماشي تعشينا، حطوا لنا العشاء وكذا وكذا وكذا. والله سيدي تلفت، هو الله اعلم تعشينا. قلت لها سكتي انت، شنو كليتو؟ لا تعشيتو، ما كنت قلبتي في الهضرة، شنو كليتو؟ واسيدي كذا. قلت للمراة خرجي برا، خرجات. قلت داك السيد كيشوف، شتي انت ومراتك الا قلتي لي الصح غتخرج قضية طريفه، والله تتخرج من هذا البيرو. الا ما قلتيش لي الصح والله سيدي ما تخرج من هذا البيرو، حلفك بالله. الا قلتي الصح غتخرج من هذا البيرو، ولا ما قلتيش لي الصح والله ما تخرج من هذا البيرو. عاود يلاه قول لي، حنا رجال دابا، حنا خلينا مع عيالات وكذا كذا كذا. هاد خيتي جابتكم، انا عرفتها جابتكم، وانا عرفت الشهود تيجيو هنا بالفلوس، عرفت عباد الله تدبر راسها، الله يعاونك، تدبرتي الله يعاونك. انا غير بقى صاحبي عافاك، عمرك ما جيتي عندي بقى صاحبي، ما تخاصمش معايا. شحال عطاتكم؟ شحال عطاتكم؟ يقول لي، قال لي واسي خراز ما نكذبش عليك، وانا انت ندبر راسنا وصافي. ها قلت انت تمشي مرة تشد على الجدرميه، مرة تشهد هنا، مرة تشهد هنا، شغلك هذاك. اجي الشهود نديرو بكلامك، تدور معاك سير الله يعاونك. شحال عطاتكم؟ قال لي 4000 ريال. 4000 ريال انت ومرتك؟ قال لي لا، عطاتني انا 4000 وعطات المراة 2000. فوقاش عطاتها لكم؟ قال لي فاش اليوم جاو عندنا مع، قالت لي انا بغاو البوليس الشهود وجاو عندنا، جاو عندنا ميقات 10، حيت كانوا عندي انا ميقات 12 ديال النهار، حنا خدامين حتى 4. قلت لي شوف غنقول لك واحد القضية باش نكونوا صحاب، عطاتك 4000 ريال وعطات مراتك 2000 ريال. قلت للبوليس عيط على مراته، دخلت مراته قلت لها شوفي لاله، راسك عطاتو 4000 ريال، راكم ما شاهدينش، ولكن هذا الهضرة قلت خليوه هنا، عندكم تمشيو تعاودوها في الزنقة تقول لهم راه خراز دار معنا ودار معنا ودار معنا، خليوه هنا. عطاتك 4000، عطاتك انت 2000 ريال. انا بغيت نسول واش ال 2000 اللي عطاتك عطيتيها لراجلك ولا باقا عندك؟ قالت لي باقا عندي يا سيدي. قاريها قاريها ما قاريها قاريها. الراجل عطيتك كلمة، قلت لك والله وقلت لي الصح تخرج من هذا البيرو، ياك اتفقنا. اري 2000، ارى انت ديك 4000، هو يجبدها. قلت ليه جبدها من جيبو، قلت ليه ياك ما هذه 4000 كانت عندك وخسرتي الاخرى؟ قال لا هي هذيك اللي عندي اللي عطاتني، عطاتها لهم مع 10. شديت الفلوس، عيطت لواحد السيد ضابط كان معنا، كان المساعد ديالي هو ما l'adjoint نقولوا. قلت ليه اجي نقول لك واحد القضية، هاد الشهود هاش كاين هاش كاين هاش كاين هاش كاين هاش كاين، هاد الشيء غديروه في واحد المحضر، دير محضر اعتراف بان هاد المراة جات عندي وكذا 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 وكذا، وفي التقرير غادي نديرو بانه ما جاو عندنا هاد الشهود هنايا، انا غندير التقرير ديالي بانه لما حطيناهم قدامنا في محضر المعاينة جا هذا السيد ومراته وبحثنا معاهم وسولنا ما اسئلة على الماكلة، على كذا على كذا على كذا. قال الراجل كما جاء في محضرة، قالت المراة كما جاء في محضرها، تبين بانهم شهود مزيفون، بان هاد الشهود جاوا مقابل الفلوس وكذا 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 وكذا. ورد عليا اخبار، ندخلهم هذاك تيتصنت لهم تما. بديت نخدم ذاك التقرير بيدي شنو وقع بيني وبينهم. عيط النيابة العامة في شخص سيدنا وكيل الملك، قلت ودي اش كاين اش كاين؟ قال لي نديرهم تحت الحراسة النظرية. والاخرى ديك المشتكيه قدمها وتقول ودير لها مواجهة معاه بان عطاتو وقدمها، وقدم ديك المشتكيه تكون حاضره، هي ديك اللي المتهمه هي وبناتها تكون حاضره. والقضية كبرت، خدمنا في هذه القضية واحد اليومين. والغريب في الامر ان هذيك اللي جابتهم قالت بعد البحث اللي درت معاها، قالت اخويا اش غنقول، كلشي تيقلب على الشهود، حتى انا قلبت على الشهود جاو معايا، صافي راكم عارفين اللي بغى شي شهود راه تيجيبهم. كانت هاد الظاهرة منشورة في ديك المدينة الصغيرة اللي كنت فيها، كانت منشورة قضية الشهود، والمراة قالت راه كلشي تيجيب الشهود، اي اعتراف ضمني انه كلشي تيجيب الشهود وانا جبت الشهود. تعتقلت هي وتعتقل الشهود بجوج، ودارت ضجه في ديك المدينة، وتبعتهم بواحد 3 شهود اخرين اللي صيدتهم ومشاو للحبس. حتى وليت تنقول شي واحد من تيجي للدائره تنقول ليه عندك شي شهود، تيقول لي واسي خلاص انت خليتي شي شهود في هذه المدينة، واش خليتي شي شهود؟ واحد النهار مشيت لديك القهوة اللي مجمعين فيها تيجمعوا فيها تما، وقلت لمول القهوة، سولت شي وحدين التعارف ديالهم، وقلت لذاك مول القهوة هاد القهوة مشهورة عندك فيها الشهود اللي تيمشيو، حيت قرب من الجدرميه وقرب المحكمة وقرب حنا، ها مشهورة بالشهود، والله يطيح شي واحد اخر شي شاهد، والله ما بقاو الناس تيجيبوا الشهود. تنقول جيب الشاهد، اخو ما عنديش الشاهد، الا عندك شاهد بصح جيبو، الا غتجيب شاهد مزور بالك غيديك الحبس. علاش لا تنقولوا بعض الحالات الشهود تيكونوا كذابين، والضابطه القضائية اللي تيصمت ليه تيدوز القضية بالزربه انه جيب شاهد، تيجيب شاهد، طف الشاهد بحث معاه، الشاهد سولو عاود سولو عاود تاكد منه هو الشاهد ولا كذاب ولا خدا الفلوس زي شاهد فين وفوقاش هنا ساعة فين كنتي كذا، حتى هو يولي مجرد بحث، ماشي غير الشاهد صافي راه عنده القدسية بانه الشاهد اللي قالها نديروها. هنا فين تيمشيو الناس للحبس، وهنا فين تنهضروا على الباطل، على الباطل الناس تيمشيو على الباطل تيمشيو للحبس. ندخلوا في القصة ديالنا اليوم. واحد المدينة صغيرة فيها كانوا فيها 3 ديال الحانات ديال الخمر، 3 الحانات، ومن دوك الحانات كانت واحد الحانه كبيرة فيها واحد الحديقة وفيها داك الشيء بار، تيجيو الناس يشربوا فيها، تيجيو الناس يشربوا الخمر كما هو معمول به بزاف ديال الحانات. وكان واحد الولد تيقرا طالب، وكان تيقرا ومشى تيقرا الطب، وديك المدينة حيت صغيرة تعرف بانه غادي يولي طبيب، وكان دري مؤدب، وكان دري معقول من عائلة مؤدبة، وباه مثقف، ودار غليطه وحده في حياته، تعرف مع واحد الولد، هذاك الولد شوية منحرف، ذاك الولد طالب حتى هو تيقرا، ما كانش تيقرا في الطب، تيقرا في جهة اخرى، ولكن كان شوية. الدري منحرف، ما مربيش مزيان. هذاك الدري كان تيدير كاع الموبقات، كان تيشرب، كان تيكمي، مرة مرة يكمي الحشيش. ولكن عارف مع هذا الدري هذا تيقرا الطب، تعرف معاه وتصاحب معاه. وهذاك خينا كان تيمشي للبار ولا تيدي مع هذاك الدري، حنا نسميوه غير الطالب، تيدي مع هذاك الطالب، تيدي معاه مرة مرة للبار. هذاك الطالب تيشد كوكا ولا تيشد مناضه ولا تيشد قهوه، الاخر تيشد الشراب وتيبقى يشرب. بقى معاه اليوم غدا، اليوم غدا، حتى ولا ذاك الولد حتى هو بعض المرات تيقول له اعطيني انا بيره، غير بيره ما غتدوخنيش، اعطيني جوج بيرات ما غيدوخونيش. كما قلت لكم واحد النهار تنقولها ديما من الشعارات ديالي، الجريمة تتعادي، الجريمة تتعادي. الا واحد الدري في الدرب في الحومه شفار وولدك مربي يبقى يوقف معاه غيعلمو الشفاره. الا شي واحد تيكمي الكارو وواحد ما تيكميش، الا بقى هذاك مصاحب مع هذاك اللي تيكمي ديما ديما، واحد النهار غيشد كارو. الا الدري ما تيكميش الحشيش، ما تيكميش مخدرات وتصاحب مع المخدرات تيعادي. الا البنت بنت دارهم مربيه وعفيفه ومشات مع بنت ما مربياش، بنت سليكيطا عزكم الله، غتردها سليكيطا، غتعاودي على الاولاد وهذا وخرجت معاه وكذا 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 وكذا، حتى تتصيدها وتردها. هذاك خينا تا هو عادة باه بالخمر، بقى داك الدري تيشرب. هذيك المدينة كانت في ذاك الوقت وفي الثمانينات شوية طالعه فيها الجريمة بزاف، طالعه فيها الجريمة بالمعقول، كثر فيها الاجرام، كثر فيها السرقات، كثر فيها الروينه وكذا وكذا. وكنا حنا كانت la PJ قنيطره وما كنتش معاهم ديك الساعة، كانوا تنتقلوا من قنيطره لديك المدينة والمدن المجاورة، حيت كان divisionnaire اللي هو العميد الاقليمي حاكم كاع في الجهة كاملة، كانوا تيمشيو باش يديروا حملات في ديك المدينة لان بان فيها الاجرام وطلع فيها الاجرام بزاف. على اين هذاك الطالب ولا تيجي بعض المرات واخا ما يكونش داك صاحبو اللي فلسو، تيجي تيدخل لديك الحانه وتيشرب بوحدو، تيشرب 4 البيرات 5 البيرات، بدا بشوية بشوية بدا يطلع حتى ولا تيخرج من الناس سكران. الاب ديالو كما تيقولوا الناس كان تيهضر معاه على اش تدير في غادي في هذا الاتجاه، تيقول لي انا راجل بحال الرجال وانا كذا وانا كذا وانا مالي، وخليني انا مرة في الشهر شنو فيها وكذا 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 وكذا. كما قلت لكم كانت الجريمة بزاف، وكان واحد المجرم، كانوا عده مجرمين معروفين في ذاك الوقت، وكان واحد المجرم هو واحد صاحبه تيجريسيو ولو يدخلوا الى واحد القهوة ويجريسيو قدام الناس، وكان صحيح حتى واحد ما تيقد عليه، او يتسناو قدام الباب البار تيدخل شي سكري تيقلبوه قلبوه ودوا ليه اللي في جيبو. واحد النهار تيسكروا في ديك البار هذوك الجوج، وهذاك الطالب تا هو تيسكر وسكر، داك الطالب سكر، ولما بدا يخلص جبد واحد الكمية ديال الفلوس كانت عنده شوية فلوس باينة، وبدا جبد منها فلوس وعطى داك garçon القهوة. وكانوا معزولين في واحد الجرده ديال القهوة اللي جرده كبيرة، وكان الليل وما كانش الناس بزاف، كان السيد معزول تما. هذوك شافوه جبد الفلوس، خلص داك الناديل داك ال garçon خلصو، هو يمشيو عنده هما بجوج تسكاو عليه، قال لي داك الشيء اللي في جيبك، جبدو واحد الجنويه قال لي داك الشيء اللي في جيبك. الاخر قال ماشي نعطيكم اللي في جيبي، قال اللي في جيبك، اللي في جيبك. ناض واحد فيهم داك الخطير، واحد الساط واحد القلده، هو يوقف والاخر خباه وما عازلينه في ذاك الخنيت بوحدو، هو يسد فمو قال لي غتجبد ولا لا؟ قال الاخر تيقول طلق مني ما طلق مني، هو يخشي فيه ديك الجنويه. هذاك الموس تخشى في ذاك الولد، ضرب ليه الكلوه وضرب ليه الداخل تما، الاخر بقى شادو فمو، الاخر جبد دخل يدو في جيبو سلتو وخرجوا مشاو في حالهم. ولكن الحاجة اللي ما قلت لكمش وسمحوا لي بزاف، سمحوا لي لانه تنكون في موضوع تنخرج من الموضوع راكم عارفيني، وانتم تنقول بحال تنعاود لكم في الدار. هذاك النهار ذاك الدري جاو معاه جوج ديال الاخوان، جوج وهاد الاخوان تصاحبوا معاه مرة مرة في القهوة، تيجيو تيتلاقاو في ديك البار، تعرفوا معاه، هما كانوا خدامين تما، جاو ديك المدينة خدامين غير عمال وتعرفوا معاه، ومن تيجي تما تيجلسوا معاه، تيبدا داك القنيته وما تيتعزلوا تيجلسوا معاه. داك النهار كانوا جالسين معاه بجوج، ولكن هما شربوا ومشاو. هادوك شربوا مشاو وهو اللي خلص عليهم. الاخرين شافوها جبد، هادوك صحابو الجوج اللي قلت لكم مشاو، هما جاو ليه وداروا ليه العملية اللي قلت لكم انهم جاو. هذاك ضرقوا على الناس، والاخر جا شد لي فمو، خشى فيه، بقى مكاليه باش ما يهضرش، بقى تيتركل ويخشي فيه جنويه كبيره، خشاها فيه جنبو، ضرب ليه الكلوه ديالو، والاخر جبد الفلوس وخرج، والاخر بقى شاد في الضربة ديالو. الاخرين سلتو زادوا مع الطريق. القهوة كبيرة والليل، وكان الضوء فيها ذاك الضوء ديال les bars شوية ناقص. خرجوا. المسالة المقهى مع 12 الليل بغاو يسدوها. واحد من دوك النادلين مشى تيقعدو، تيصحابو غير سكران، تيشوف الدم هابط منه بزاف، مات مقتول. شكون اللي كان معاه؟ تا واحد ما عرف شكون اللي كان معاه، كذا ما كذا. جاو البوليس. يمكن هادوك النادلين اللي في القهوه، دوك الخدامة اللي في القهوه، لا يستبعد انهم كانوا عارفين بان ذاك المجرم كان هو صاحبه تما، ولكن اكتفاو باش اتفقوا على حاجة واحده. قال له دير، كانوا مع واحد جوج مرة مرة تيجيو معاه هنايا، شفناهم تيشربوا معاه. تيقول ذاك ال garçon القهوه: شفتهم بجوج بقاو تيشربوا معاه، انا خليتهم معاه، هو اللي خلص عليهم الشراب، وشفتهم خارجين فوحدهم. من بعد لقيناه ميت. ما جبدوش هذوك الجوج اخرين اللي قتلوه، ما جبدوش. كان هو جالسين معاه جوج. ها الشهود كيفاش تيغرقوا بنادم. هذوك الشهود تعرفوا عليهم، تعرفوهم، جابوهم البوليس. كنتو معاه؟ إيه، كنا معاه. درتو؟ شربنا معاه، كذا كذا. شكون فيكم ضربكم بالموس؟ هذا وقع ما بين دوك الشهود خلاف بعضياتهم. الاخر تيقول: انا خرجت غير الباب القهوة ومشيت وخليت صاحبي واقف قدام الباب، الا رجع القهوة الله اعلم، الا رجع ليه القهوة الله اعلم. في المواجهة بيناتهم الاخر تيقول: لا، مشينا بجوج، ما مشيتش انا وياك كاع. الاخر سمع الموت تيقول لي: مشيت انا وياك اصاحبي. توصلتي للدار؟ تيقول: لا، اسمح لي، انا خليتك قدام باب القهوه، ما تقولش لي. هذا الخلاف بوحده بيناتهم، هذا الخلاف لما سمعوا الراجل تقتل تخلعوا، والخوف ديالهم جعلهم كل واحد تيحاول يهرب راسو. هو كل واحد تيحاول يهرب راسو، لا تيزيدوا يغرقوا بعضياتهم. كنت اتفقوا، كنا مشينا بجوج وخرجنا بجوج، مشينا وصلنا هذا للدار، قلت الصباح على خير مشيت. الاخر تقول: لا، بقى تما ولا خليته. الاخر كذا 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 كذا. والشهود وهذوك الناس تقدموا المحكمة ومشاو جنايات ومشاو واحد تيشد في واحد، لانه كانوا زيرهم. واحد ولا تيقول لي: يا ودي، راه هذا اللي كان تيقول لي انا راه عنده الفلوس، هذا شاف الفلوس، قال لي: واش نرجعوا ليه؟ قلت ليه لا. قال لي لا، قال لي: سير بحالك بغيت تمشي. وغرقوا حتى بعضياتهم غير حيت شافوا الروح طاحت. surtout واحد غرق الاخر، تيقول: لا، هو اللي خليته تما، هو اللي قال لي راه شتي الفلوس اللي عنده، راه يمكن نرجع ليه. مشاو قدموهم بجوج، تعتقلوا جنايات، تحالوا على قضية التحقيق. هما عند قضية التحقيق. قضية التحقيق دوزوا معاه عام ونهار كما معمول به. دازوا بالحزم ديالو، بالصرامه ديالو، حتى pigiste ديالو. كان pigiste تيبحث، رجل شرطه قضائيه، تيبحث في القضايا، ما تيبغيش شي حاجة تدوز ليه على قدام عينيه كما تيقولوا. وكان تيبحث وكان راجل مخلص الخموجي، وكان معروف بالاخلاص ديالو. واللي تيقول العكس هادشي ماشي في المستوى، ما كانش في المستوى. زيرو او راه وقفوه او فعل ليه او ترك ليه. حيت شي واحد من تيكون في شي مؤسسه، اي مؤسسة ديال الدوله، وتيكون راجل غير مخلص وغير جاد في العمل ديالو وتيتعاقب من طرف الرئيس ديالو، واخا تيخرج التقاعد تيبقى يهضر ذاك الرئيس: حتى والله ما كانش في يدو كاع، ماشي راجل هذاك كاع، لانه هو خلا ضربو. وكان هذا السي الخموجي الحسين الله يطول عمره، سولت عليه هذه الايام، قال لي الحمد لله خدا التقاعد ولكن بخير. تنحيي من هذا المنبر وتنقول له: ودي عندك واحد التاريخ مزيان في الامن الوطني، ومعروف عند الناس بالصرامه ديالك وبالجديه ديالك وبالعمل ديالك، وكل مدينة خدمتي فيها خرجتي براسك مهزوز، الحمد لله. انا ما خدمتش معاه، وكنت ولاية الامن في قنيطره، هو كان خدم في المدن اللي التابعة لمدينة قنيطره. كنت نسمعوا عليه غير الخير، ولكن الجدية والحزم والصرامه، وتيبحث وتنزل ال terrain يخدم برجليه، ما تيعولش على ناس اخرين. اي قضية جا ديك المدينة تلقى ديك المدينه، هما صيفطوه، مدير العام الوطني صيفطته عن تعدد الجرائم اللي واقعين في ديك المدينه. بدا تيخدم، بدا تيدير حملات، بدا تيدير حملات حملات حملات، وعرف مكامن الضعف عند الامن ديال ديك المدينه. عرف بان ديك المدينة ضعيفة امنيا. وشنو سبب الضعف ديال هذه المدينة هذه؟ الضعف ديالها، وهذا درس اخر غنقولوه المسؤولين ديال المدير العام الامن الوطني حاليا، انه كان ديك المدينة الاغلبية ديال الشرطيين في ديك المدينه، لا مالين كسوه، لا الشرطة بالمدن، لا PJ، لا كذا، الاغلبية ديالهم ولاد ديك المدينه، ولاد ديك المدينه. وهذا مشكل تيكون باقي، لانه بعض الحالات، بعض المرات تنصيفطوا شي واحد لمدينته، ماشي تنصيفطوا، ماشي تنصيفط حتى لما شي واحد تيجي لمدينته تطيح فيه واحد الفكره: هذه مدينتي وفيها والديا اخويا، ما خصني صداع، غنبعد راسي، ما خصني صداع. تيبداو يتهاون وتيبدا حيت جا مدينته وتيقول ما نتخاصمش مع ولاد البلاد. وهذه غلطه كبيره. نعم، نكون مزيان مع ولاد البلاد، ولاد بلادي نكون معاهم مزيان، ولكن لما كانوش مجرمين. وخدمت انا مدينة قنيطره هنا، تعرفون الاخوان، كنت نخدم ولاد بلادي عزاز عليا وتنسلم عليهم، ولكن اللي تيشوفوا تيتعطى الاجرام ما كنتش تنبقى نحملو، ولا طاح تنشدوه وتنديوه. الله عمره ما يكون ولد دربنا، ولد دربنا لا، لانه من تيجي لواحد لمدينته وتيبقى يتخاتل وتيبقى يكحز اللور وتيبقى ما فيه ما يخدم وما بغاش يتعب مع ولاد البلاد وكذا وكذا، واللي يعرف الجريمة يعرف المجرمين، هو كحز اللور تيقول لك لا اخويا خليني مخبي. وهذا غلط كبير، هذا تيوقع، هذا غلط كبير. انه خص مسؤولين اذا واحد صيفطو لمدينته وعرفت ولد هذه المدينة نراقبو واش تيخدم وباقي غادي في اتجاه صحيح ولا بدا تيتخادم يتخبى اللور، راه تيولي عاهة على هذيك المصلحة وتيولي ما يصلح لوالو. وربما في هذه الحالات تيولي تا مخبر ديال الطرف الاخر، تيولي يدوز يقول شي مجرم: رد بالك راه الدراري تيقلبوا، ولكن المهم ما شتيني ما شتك. هذا تيبيع المخدرات تيقول له يا راه سمعتهم بعد تيهضروا في commissariat، قال لك راه يديوك كحز، زعما راه تيدير خير، هو راه تيغدر. هذا تيسمى الغدر في القانون، تيغدر. لقى ديك المدينة فيها واحد العدد كبير ديال البوليس اللي ولاد المدينه، ولقى بانهم هما هاد القضية هذه اللي جات المدينة انتشرت فيها الجريمة والمخدرات والروينه، ولاد البلاد جالسين في البلاد. اللي تيدخل البوليس تيجي ديك المدينة تيدبر ديك المدينه. تيقولوا كان شي واحد مسؤول في الادارة العامه، كان شي واحد مسؤول تيتخباو به، هو اللي تيصيفط لتما لديك المدينه، تيصيفط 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 تيصيفط. السي الخموجي الحسين عرف بان الضعف كاين في المدينة ديال ولاد ديك المدينه. هنا بقى تيدير تيفرز اللي شدو من دوك ولاد المدينة تيتقاتل، ما تيخدمش، تيغطي، تيدير تيدير، تيحيدو، حتى حيدوا واحد المجموعة كبيره، تصيفطوا لمدن اخرى، صيفط شي القنيطره، شي الرباط، شي كذا شي كذا، تيكتب بهم تقارير، تيتهزوا ولا تيجيو دراري جداد ولا تيدير حملات ولا معتمد على بوليس ماشي ولاد ديك المدينه، ولا حاط على دوك ولاد المدينة اللي هما ما بغاوش يخدموا، حاط عليهم. واحد النهار في واحد الحملة شد واحد خينا، شد هو شاف عنده هو السوابق السرقات و les agressions كذا وكذا وكذا وكذا. بدا تيبحث معه هو en personne، لانه كان من تيشد شي واحد كان مبحوث عليه، هذاك خينا مبحوث عليه وعامر بالجرائم السرقة وكذا كذا، تيبحث معاه السي الخموشي en personne. جلسوا، بدا تيبحث معاه: اش درتي؟ ما تتمشى مع كذا مع كذا، شنو درتو في هذا، شنو درتو؟ وكان خطير وكان واعر. وصل معاه حتى دخلنا، قال له واحد الكلمه، قال لي: شوف، الله يرحم باك، انا نقول لك واحد القضيه، انا نقولها لكم واللي لها لها، صافي. انا شكون اللي جبتوني؟ الله بغاة يطيح، والله بغاة باش يفشل امام الامن وباش يقول هاد الهضرة اللي غنقول لكم دابا. قال: مشاو بلا ما تكرسوني بلا هذا بلا هذا، انا عارفكم مناش جبتوني. قال لي: علاش؟ قال لي: عندك الروح ديال داك الدري اللي تقتل هذه عامين في البار. قال لي سي الخموجي: اياه، انت عرفتيها، يلا كمل. قال لي: ماشي انا، انا كنت مع فلان، ولكن فلان هو اللي دخل فيه الجنويه. ذكر ليه القصة لما زيرو، ذكر ليه القصة ديال الحالة اللي قلت لكم، واعترف بانه راه كان مع فلان، ذاك المجرم اللي قلت لكم اللي كان صحيح. وقال لي: راه كنا فعلا بغينا ناخذوه وضربناه لهنايا. اذا الجوج الاولين اللي في المحكمه، اللي في الحبس، ما دايرين والو. سي الخموجي عطى تعليمات باش يجيبوا داك خينا في السماء ولا في الارض ما يجيبوه. جابوا، حطوه قدامه، ما معاهش اللعب. سي الحسين الاخر اعترف لي، قال لي: اه، هادشي اللي كاين، بلا ما تكرفسونا. المهم انا ما صحابنيش غيموت، انا غير نغزتو هنايا، نغزتو كما تيقول، نغزتو وخليتو تما. انا حتى داز شي 3 ايام سمعتو بانه مات. المهم ما تهنينا حتى سمعنا غير شي جوج دوهم هذا وهذا. فانا درنا هادشي هذا، درتوه، درناه. اعترفا بما نسب اليهما، حتى ان الجنويه باش ضربوا ذاك الولد، واللي تيقول الطبيب الشرعي بانه جنويه كبيرة وهذا دخلت بزاف ودارت ودارت، واللي اخرين مشاو بلا جنويه بلا والو، مشاو غير بالشهود كما قلت لكم بالحجج الواهيه، مشاو للحبس. مشاو جابوا والد خينا باقي عنده، وجابوا ديك الجنويه من الدوزان ديالو باش تيخدم وباش تيكريسي، باقا محطوطه. جابها، قال لهم ها هي، واعترف بها، قال لي: هي هذه الجنويه، تيهز معاه كبيره. حنا اش تنقولوا؟ الباطل. ها هما مساكن جوج مشاو باطل، لانه كان جالسين معاه وخرجوا جوج تخالفوا في الهضرة ديالهم. واحد تيقول انا بقي انا مشيت وخليته هو قدام البار، وهو شفتو قال لي هاد خينا راه عنده فلوس، نديروا ليه، مع انه صاحبهم. والاخر تيقول لا، ما كنتيش كذا كذا. شو تيقول لا، كانوا معاهم بجوج، مشاو للحبس. في الاخر يعترفوا هاد الجوج، وهذا الشيء فتح الباب السي الخموجي في ذاك الوقت باش يزيد ينقي لك المدينة من دوك ولا ديك المدينة اللي جاو يخدموا وما جاوش يخدموا، جا واحد والديهم ريحوا، وبدا تيستر بهم حتى نقى ديك المدينة ونقى الجريمة في ديك المدينة ونقى الجريمه. وباقي الناس يذكروه الان، تيذكروه، تيقول فين ايام كان خموجي الحسين ما خلاش مجرمين. شو الباطل كيدا دوك الجوج غا هكاك، والاخرين الاخر من جا شاف السي الخموجي يبحث معاه مزيان وشافو مزيرو، وقال لي: عرفت علاش مزيرني وعلاش تبحث معايا؟ عرفتي على القضية الروحيه، باش نقول لكم الروح. هذا تيقول: زيد قول، زيد قول، زيد قول. كان با عصام الله يرحمه، با عصام ماهر، كما قلت لكم واحد النهار، با عصام ماهر كان ضابط، هو اللي علمنا الشرطة القضائيه، راجل كبير في العمر رامات، كمل حياته كلها مع الاجرام والمجرمين بعد ما كان في المقاومه، وكمل حياته مسجد، حاضي واحد المسجد ومقابل المسجد حتى مات بجنب ذاك المسجد. الله يرحمك ابا عبد السلام. كان مثلا نبحثوا مع شي واحد، تنبحثوا معاه في الشرطة القضائيه، تيقول لنا وديت واحد الموتور. تيقول لي با عبد السلام: الموتور حنا عارفين قد. قول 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 اش درتي، حاجة اللي مهمة باقي ما وصلتيش لها. وتلاقيت واحد المرة ديت لها portable. فين تلاقيتيها؟ حدا السبيطار كذا، شديتي لها portable. وقول لنا اللي بغينا، ماشي تقول لنا غير الخاويات. تقول لي: واحد النهار ضربت واحد خينا بموس كذا في الجهة الفلانيه. هي هذيك ضربتيها في اخبارنا. زيد، ديما تيطلب زيد زيد زيد. حتى كنا تنخرجوا من العجب وتلقاو داك الشيء كاين. وكان سي الخموجي الله يذكره بخير حتى هو من الناس اللي ديما ما تيقنعش، من تيبدا المجرم يعترف بجرائم اللي دار تيقول لي: زيد زيد، باقي ما وصلناش، باقي ما وصلناش، زيد. وبقى مع ذاك المجرم زيد زيد. الاخر قال لي: عرفت كاش تتقلب، صافي طلق مني على فلان، حنا اللي كنا بجوج. عاد دار تقرير وخرجوا دوك الناس مساكن جوج. وهنا ما نقولش الناس غيقولوا هذا عليهم حقهم، كانوا خصهم ياخذوا الفلوس، كانوا كذا. هذيك مسطرة معقده. معقدة بزاف ديال واحد تيخرج الحبس كان مظلوم وتيطالب. كان في امريكا وفرنسا، هنا باقي فيها بعض الاشكالات وفيها بزاف بزاف، ما يمكنش. وشوف هذوك الحبس وتحكموا بجوج في 30 سنة. هذا الباطل اللي تنقولوا. ولما جبت لكم مثلا قلت لكم الباطل فين تيوصل، وقلت لكم في الاخر غنقول لكم واحد الخوف اش دار ليه. الخوف اش دار ليه؟ انه كانوا، وهذه القصة راه عاودتها واحد المرة، كانوا واحد الدار فيها جوج خوت ما عندهمش والديهم، دار مخربه، دار في واحد الحومه قديمة، كانوا جوج خوت. هذوك جوج خوت اتفقا على شيء، هما يخرجوا في الصباح رامين شي كواش تينعسوا عليهم تما، مسخين مكرفسين، واحد الفراش مسخ، واحد الدار مكرفسه، واحد المواعن تيطيبوا فيهم مكرفسين. انا دخلت لديك الدار انا في النهار، تيخرجوا يتسكعوا، واحد فيهم تيتسكع هنا وهنا، الاخر بوعار تيمشي يجمع الكارطون والزبل داك واحد الكروسه. وفي الليل تيتلاقاو في الدار على الخمر وعلى الكحول، على الكحول والماحيه، كحول ديك الماحيه ديال التخربيق تيشربوا. هذه حالتهم، هذه حياتهم. من بعد خوات الدار من باهم وامهم ما عندهمش خوتهم. كان واحد الدري تيجي عندهم، الله يرحمه راه مات اخيرا، كان تيجي عندهم واحد الولد. هذا الولد شنو كان تيدير؟ كان تيبيع الوراق ديال التيارسي، تعرفوا، وديال اللوطو في القهاوي. تعرفوا الوراق ديال التيارسي، دوك الناس يلعبوا التيارسي تيبيعوا بدرهم. وتا هو مسكين كان ولد باب الله، تا هو ماذا العشية تيجي عندهم داكشي تيصوروه، راه نديروا الكاميله ما نديروا الكاميله، ما هذا ما هذا. واحد الليلة تيشربوا، هذاك اللي تيبيع الوراق ديال التياسير اللي قلت لكم تيشرب، ودوك جوج خوت تيشربوا، كلهم تيشربوا بثلاثة. وواحد فيهم تينقي الخضرة، تينقي البطاطا وتنقي المطيشه وداك الشيء وداك الشيء. بقينا حنا في واحد البانيو الخضرة غيطيبوا العشاء، مولفين تيديروا العشاء تيشربوه. هذاك الدري اللي قلت لكم تيبيع ديال التياسي كلفوا واحد من هذوك، الاخ الكبير كلفوا، قال لي سير عمر البوطه، بوطه صغيرة. مشى تيقلب يعمر البوطه. تنقول لكم دابا الواقعة ماشي نقولها من الاخر، لان ديك المرة قلتها من الاخر، عيطونا قال لك واحد ميت كذا، نعاود لكم من الاول كيفاش وقع. مشى يعمر البوطه، بوطه الغاز باش غيطيبوا. هذوك تيشربوا سكرانيين، تعرف مع الماحيه وكذا سكرانيين، ما عندهمش الضوء، عندهم غير الشمع باش تيشعلوا. هذاك تينقي البطاطا، وهذاك خوه الاخر تيشرب، ومرة مرة تيمد يدو تيهز خيزو تيقطع به مع ديك الحرقة الشراب، تيهز شي مطيسات. الاخر تيقول لي رصاصة وهدا تيضرب، والاخر سكران تيقول مالك ناخذ ما ناخذ. واحد الوقت قال لي هدا الموسي تنقي به، قال لي هداك ديك الطف، ضربوه ضربوا اللعن، دخل في الصدغ، دخل ليه الموس في الصدغ ديالو. الاخر شدنا الدماء يتقطع طاح، الاخر دار خرج سلت خاف، شاف خوه تيتركل صافي قتلو، خرج. اش دار هذاك؟ مشى يعمر البوطه، سعدو حار هو الاخر، عاود ما يعمر البوطه ما لقاش دوك الحوانت اللي حداهم ما عندهمش البوطه صغيرة حيت الليل يمكن تيساليو، مشى تيقلب في الحوانت الاخرين، اي خدا وقت. الاخر خرج ومشى لواحد الدار حداهم ودق على واحد صاحبهم تا هو بدوك الدراري المنحرفين، طلع ليه من السرجم، هو يجبد ليه واحد الطرف ديال المخدر الشيره ديال الحشيش، جبدو قال ليه واش عندك شي، لا تنقول لكم انا كمعاينه من عاودنا اعاده تمثيل الجريمة، من السرجم جبد ليه الحشيش قال ليه شوف عندك شي نيبرو نكميو هذا. الاخر شاف الحشيش ما كانش عنده، خرج جاب ليه نيبرو، جاب ليه نيبرو. الاخر جبد كارو وعطاه ليه وقال ليه هاك صوب انت. الاخر بدا تيصوب، هذاك اش تيدير؟ خلى خوه مضروب ودق على ذاك الجار، والاخر خرج عنده بدا تيصوب وتيشوف الاخر واش جاي ولا باقي، بقى تيشوف فيه تيشوف فيه تيشوف فيه حتى قربوا يقول ليه اجي كميو في الدار، اجي كميو في الدار، اجي كميو صاحبي في الدار. هو يدخلوا للدار، الاخر دخل تبعوا الاخر من دخل بالبوطه، الاخر دخل شاف الدم بقى خارج، لان ديك الدار عندها واحد ال couloir كدير قدام بلدين، عندها ال couloir، بقى خارج ويقول ليه مالك؟ قال لي خوك راه مضروب. قال ليه علاش ضربتيه؟ قال لي خوك راه مضروب هنا كل دماء. قال علاش ضربتيه؟ دخل وادخل اصاحبي، دخل مال خويا مالو. شدوه وبقى مدخلوه ودخل، قال ليه مالك مع خويا؟ قال لي لا لقيته مضروب. قال لك انت تضرب خويا، دوف هو يعطيه. والاخر شدو معاه، قال لي ما شدوه اصاحبي، واش دار خويا؟ الاخر شاف الدم واش دق عليه، صدقوا عليه، ناضوا الصداع عيطوا للبوليس. جاو البوليس عين المكان، انا ما مشيتش في الاول، جا البوليس، la permanence، داكشي، تلقاو السيد مقتول. هذاك تيقول: اخويا، حنا انا خرجت نكمل مع هذا قدام الباب، الصراحة كبير حشيش، وخلينا هذا مع خويا، ما دخلوش البوطه. ومجيت لقينا حنا خارجين، هو غادي خارج هربان، هز موس في يدو، ها هو ديال الخضره، هو هزو في يدو فيه الدم وكذا. شديناه، قال لك: لا، تناقشت معاه وضربته. الاخر تيقول لهم: لا، انا نمشي نجيب البوطه كذا. الاخر تيقول: لا، هذاك خينا الثاني تا هو. تقول لكم الشاهد، الشاهد اللي خص معاه البحث، الشاهد اللي خص معاه البحث. الاخر الشاهد يلاه قال: ايه، حنا كنا دخلنا، بغينا ندخل للدار، تقبلنا هذا هربان، شديناه. الاخر داوه البوليس، داوه، جابوا الشرطة القضائيه، عطاه واحد السيد اخيرا مات، الله يرحمه، اخيرا مات، وحق الله العظيم، الله يرحمه، الله يرحمه اخيرا. وذاك البوليسي او ذاك الضابط كان شوية معكاز في الخدمه، كان شوية معكاز، هاي servir عطاه ليه رئيس الشرطة القضائيه. شاف، قال لي: حتى البوس هذا قتل هذا، زعما ساهله، ما فيها بعد. دخلوا هذاك الدري. فين دخلوا ذاك الضابط؟ دخلوا عند واحد خينا في ذاك الوقت، ماشي دابا، ذاك الوقت، مكتف على واحد الكرسي وتيبكي، ويمكن يوكلوها ليه، وتيقول: ها يا امي، ها امي، يا امي، اه يا امي، اه. دخلوا حداه. الاخر دخل تيشوف هذاك السيد واكلها ولا تيقول ليه ذاك الضابط: اسمع، كل شيء غتقولوا لي، اسمع، هذا شو كذا. الاخر تيقول: اخويا، قول لهم الحقيقه، قول لهم ان الاخوان اللي كانوا تما وما تيعاودوا هاد الشيء اللي وقع داخل البيرو. تيقول لي: قول لهم الحقيقة اخويا، بلا ما تكذب عليهم، راه مهلكوني. الاخر مسكين ضعيف وخواف، شاف هذاك خينا مهلوك، قال لهم: ضربته، ضربته. ضربتيه بالموس؟ اه. علاش؟ ضربته صافي. قال زعما غنتفك انا من هاد la PJ وهذا الشيء، نقول لهم اش كاين. ضربتيه صافي. ضربوا، قدموا السيد، داو الجنايات، مشى الجنايات. كان واحد رئيس، واحد نائب الوكيل العام، رجل معروف بالصرامه ومعروف بالمعقول، بقى تيبحث مع هذاك. حتى حنا كنا ديك الساعة فرقه محاربة الجريمه، محاربة عصابات، la BAC. كنت ديك الساعة في la BAC، وكنت انا، كان واحد العميد هو اللي مكلف، هو الرئيس ديالنا، وكان اداري وتيبقى لداخل، وانا كنت تنخرج مع الاخوان برا، تنخرجوا في المدينه. قال لي هذاك هذا: سير سير المحكمه، جيب واحد خينا. دخلت عند ذاك نائب وكيل الملك ديال عمس كذا كذا. قال لي: شوف، شتي هذا، هذا اعترف واحد الاعتراف هنا، ما عجبنيش هذا الاعتراف ديالو. تيقول ايه، راه باقي عنده واحد 24 ساعه، الحمد لله باقي عنده التمديد. سير ديه، ديه وعاود بحثوا معاه من جديد. ديو عندكم، ما ديوش la PJ، ديو عندكم la BAC. كان عندنا محل خاص، ديناه la BAC وبقينا تنبحثوا معاه، نعاودوا معاه من الاول. تيقول لك البوطه ما البوطه. حنا طاحت واحد الفكره، قلنا كيفاش هذا كان تيلقي الخضرة حتى ولا تيدق على واحد واش عندك numéro؟ ما انه في المعاينة ديال الشرطه، في المعاينة تيقول الضابط اللي دار المعاينه، اللي كان ديال الدائره، الاخر اللي دار المعاينة ديال الدائرة ماشي ديال، تيقول: تندخلوا لواحد الدار، تلقاو الخضرة محطوطه، تلقاو الموس مرمي في couloir، تلقاو كذا، تلقاو واحد الطابله هذا فوقها واحد الشراب، فوقها numéro، فوقها paquet ديال ال numéro اللي تهزات بانه كان تيكميو مخدر شراك فوق. اذا هذاك عنده ال numéro، وعلاش مشى تيقول له واش عندك الورقة ال numéro؟ وعلاش يخرج هو كان تيلقى الخضرة ويدق الاخر في الترجم، كان يختم، كان يتسنى الاخرين، واشنو علاقة بهذاك؟ عاودنا مع ذاك الشاهد، عاودنا معاه عاوتاني مترو بمترو. المهم درنا واحد البحث معمق، تبين لنا بانه اللي قتل هذاك هو خوه. خوه كما قلت لكم في الخضره، قال لكم انا ضربته غلطا. ها هو مشى الاخر باعتراف، مشى اعترف مسكين، بالخوف اعترف، قال انا درت ودرت. جاب الله، جاب الله، ذاك النايب بغى 24 ساعه، ردوه، ديو انتم بحثوا معاه. وبدينا عاوتاني حنا تعمقنا شوية البحث بشوية علينا كذا كذا، لقينا بان اخوه هو اللي قتلو. هذاك عمرو مسكين ما قتلو، ماشي يجيب غير البوطه. وذاك السيد كان غادي يتضرب واحد 30 هكاك، وما تعرف تيدافع على راسو، تيتمتم، تعرف والو. وبقى داك السيد تيلقاني في القهوة وتيجي تيقول لي: سي خراز، لاباس، بخير، هاك فابور، والله ما تخلصها. زعما عطاني شي حاجه، تعطيني ورقة tiercé وانت لابس tiercé، تنخلي حتى انت واش نقول لي؟ لا، تقول لي شكرا. ومسكين تيقول، تيعاود يقول: فكني، والله الا فكني، راك غادي ب 30 عام، راه داك خلينا مشى ب 30 عام، الاخر كان مشى غير ب 20، 21 راه مشى للحبس، راه كذا، كان فكني، كان غادي، كان غادي، كان غادي. ماشي انا تنقول البطل ديال واستطعنا نديرو، تنقولوا انا تنهضروا، تنعاود نقول الباطل كيفاش تيتصيد الواحد في الباطل هكا، اما بشاهد، اما بحجوزات، اما بالخلعه، بالخوف بحال هذا، اما بشهود مزورين تيمشيو. انا تنقول ضباط السلطة القضائيه، لا دارك لا بوليس، ما تصيفط واحد بواحد ال motif، تتكون انت عند قناعه، انت عارف بان هذا السيد داير كاين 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 كاين، ولا يغويك شيئا، لا يغويك لا مال ولا كذا ولا كذا ولا كذا. وما تخافش، راه الرزق تيجيبو الله. رانا تبقات ليا 6 سنين نخرج من البوليس، عاد بديت تنقلب انا فين نسكن، كنت ساكنها مع دارنا، تنقلب فين نسكن، تبقات ليا 8 سنين. داروا الناس الديور، داروا هذا، ولكن ربي كبير، ربي كبير سبحانه وتعالى. والاعمال بالنيات ولكل امرئ ما نوى، واللي في قلبك. لكن انت عندك السلطة في البوليس ولا في الدرك ولا في كذا ولا في كذا، عول على الحلال وعول على المعقول، والله ربي لا ضيعك. تقد تخرج ما درتيش مثلا، ما درتيش من المخزن، انت كقايد ولا كباشا ولا كذا، ما درتيش، تكون الناس كانوا قياد ضربوا يديهم والو، خرج والو، خرج والو، كان خرج ولادو صالحين، خرج والو، ولكن خرج شيباني تيمشي للجامع وتيجي، ما شاف لا مرض لا هادي لا هاديك، بقى واقف الله سبحانه وتعالى. نتمنى من الله هذه الرسالة توصل للناس اللي بغيتها توصل.